السلام عليكم ورحمة الله. ازيكم حبايبي، عاملين ايه؟ اهلا وسهلا بكم في قناتنا تعليم عربي اونلاين. النهاردة ان شاء الله هناخد اول درس من دروس الصف السادس الابتدائي، وهو بعنوان مفتاح النجاح. بس ما ننساش نفعل الجرس ونشترك في القناة عشان يوصل لنا كل جديد. يلا بينا نقرا مع بعض الدرس ونعرف اهم الاسئلة والمفردات. في بداية الدرس بيقولي: يواجه الانسان في مراحل حياته عقبات كثيرة. يعني ايه عقبات؟ يعني صعوبات. يبقى الإنسان بيقابل في مراحل حياته صعوبات كتير قوي، عليه ألا يستسلم لها أو يخضع لها وهو يتطلع إلى المستقبل. أي إنسان في مراحل حياته أكيد بتقابله عقبات أو صعوبات أو مشاكل كتير، ما ينفعش إن هو يستسلم ليها طالما هو بيحلم بالمستقبل ويحلم بالنجاح. فالنجاح هدف طبعا أو غرض لكل إنسان، مفيش حد في الدنيا ما بيحلمش بالنجاح، ولكن الوصول إلى هذا الهدف يحتاج إلى مجموعة عناصر تعينه. يعني ايه تعينه؟ يعني تساعده على مواجهة الحياة وتساعده على الوصول إلى النجاح، وهذه العناصر الستة هي مفتاح النجاح. طبعا لازم نعرف ايه هي العناصر الستة بالترتيب، لان هو ممكن يجيلي سؤال ايه هو العنصر الاول العنصر التاني، لازم اكون عارفاهم بالترتيب. هحفظ كل عنصر وهعرف التعريف بتاعه، لان ده من الدروس المهمة اللي بتيجي كتير قوي في التعبير. اول عنصر من عناصر النجاح وهو الثقة بالله والثقة بالنفس. يعني ايه الثقة بالله؟ بيقول لي هنا يعني لا يقنط الانسان من رحمة الله. يعني ايه يقنط الانسان؟ يقنط يعني ييأس الانسان من رحمة الله. طب يعني ايه الثقة بالنفس؟ يعني لا يستهين بنفسه او بالناس. يعني ايه يستهين؟ يعني يستخف بنفسه او بالناس. ليه؟ لان الانسان طبع على الخير او خلق على الخير. تاني عنصر من عناصر النجاح وهو التواضع. يجي يقول لي هنا يعني ايه التواضع؟ يعني من تواضع لله ارتفعت منزلته، ومن تكبر هانت صورته. يعني ايه الكلام ده؟ للإنسان اللي بيتواضع لربنا سبحانه وتعالى بترتفع مكانته في النفوس، بيكون ربنا سبحانه وتعالى بيحبه ويرضى عنه وبتحبه الناس. ولكن من تكبر هانت صورته أو قلت منزلته في العيون، وخسر طبعا ايه نفسه، لأن الناس هتبعد عنه. تالت عنصر من عناصر النجاح وهو المسؤولية. يعني ايه حد عنده مسؤولية؟ يعني بيقدر ان هو يتحمل الأعباء ويقدر ان هو بيأدي المسؤولية دي على أكمل وجه. يبقى هيقول لي هنا يعني ايه عنصر المسؤولية؟ هيقول لي ان كل فرد من أفراد المجتمع عليه مسؤولية، وعليه أن ينهض بها ولا يقصر في أدائها. بعد كده العنصر الرابع وهو عنصر المهارة. يعني ايه حد ماهر؟ ماهر يعني بارع. يعني ايه حد ناجح وبيكون ماهر؟ قال لي دايما طبعا الناجحون ماهرون او بارعون في اعمالهم. دي حاجة. وايه كمان؟ يكونون دائما على اتم استعداد لدخول اي تجربة. عنده استعداد ان هو يدخل اي تجربة ومواجهة اي صعوبة. ويتميزون بقدرة فائقة او عالية او ممتازة ان هو يقبل اي حاجة جديدة، ويقدر كمان ان هو يغير اي حاجة قديمة. ويؤدون عملهم على احسن صورة، ويكونون دائما منتجين. يبقى هنا برضو لما اجي اقول لك يعني ايه سين المهارة من سمات او من صفات الناجحين، هتقول لي عنصر المهارة وابتدي اللي انا اتكلم عنه. خامس عنصر من عناصر النجاح وهو الابداع. ايه اهمية الابداع للانسان الناجح؟ او الابداع ده يعني ايه حد مبدع؟ قال لي الناجح يملك دوما قدرة على الابتكار والإبداع. دايما الشخص الناجح بيفكر في كل حاجة جديدة وكل حاجة مبتكرة، يفكر في كل جديد وينشغل بكل مفيد. آخر عنصر من عناصر النجاح وهو الإصرار. يعني إيه إصرار؟ يعني ثبات. إن الناجح لا يتردد في اتخاذ القرار الصائب. الصائب يعني الصحيح وعكسها الخاطئ، إنما يمضي قدما، يمضي إلى الأمام في تنفيذ هذا القرار، واثقا طبعا من قدرته على الوصول للهدف. لا تقف طموحاته عند حد، لأنه يملك روح التحدي والمنافسة. يبقى لما أجي أقولك سؤال ما أهمية الإصرار في حياة الإنسان؟ إن الناجح لا يتردد في اتخاذ القرار الصائب، ويمضي قدما في تنفيذه، واثق طبعا من قدراته. طب سين كمان بيقولي لماذا لا تقف طموحات الناجح عند حد او عند حاجز؟ كل ما بيحقق هدف
أو بيوصل لهدف بيبقى عايز يحقق هدف تاني، لأنه يملك روح التحدي والمنافسة. تعالوا مع بعض نشوف أهم المعاني اللي جت في الدرس ده. يقولي أول معنى معايا مواجهة. يعني ايه مواجهة؟ مقابلة أو تصدي. معنى هدف يعني غاية وغرض. معنى طبعا النجاح الفوز أو بلوغ الغاية. عقبات يعني صعوبات. يتطلع يعني ينظر أو يتجه بنظره. يواجه زي مواجهة يعني يقابل. يستسلم يعني يخضع. تعينه يعني تساعده. كمل مع بعض الكلمة ومعناها. يحلم يعني يأمل. يستهين يعني يستخف بالأمر. هان صورته يعني ضاعت منزلته. يقصر يعني يتهاون أو يتكاسل. مهارة ماهر في عمله يعني متقن إتقان أو إجادة أو بارع. دوما دائما أو باستمرار. فائقة كبيرة أو ممتازة. إصرار قلنا ثبات أو تصميم. صورة هيئة أو شكل صح برضو. تواضع يعني تذلل. الثقة يعني الائتمان. منزلته يعني مكانته. طبع يعني خلق. ماهرون يعني بارعون. ابتكار اختراع. يمضي يسير. طموحاته تطلعاته. حد حاجز. ارتفعت يعني علت. يقنط ييأس. ينهض يقوم. أدائها يعني القيام بها على أتم استعداد يعني على أكمل استعداد. الصائب يعني الصحيح. قدما يعني إلى الأمام. مفيد يعني نافع. تعالوا نشوف الكلمة وجمعها. مرحلة طبعا جمعها مراحل. مجموع جمعها مجموعات. نفس جمع نفس النفوس والأنفس، لكن نفس جمع نفس أنفاس. العين جمع عين عيون أو أعين. منتج جمعها منتجين. قدرة جمعها قدرات. عمل أعمال. ضرورة ضرورات. طموح طموحات. عقبة جمعها عقبات. عنصر عناصر. مسؤولية مسؤوليات. مجتمع مجتمعات. تحدي تحديات. مهارة مهارات. تجربة تجارب. الابتكار الابتكارات. حد حدود. هدف أهداف. مفتاح جماعة مفتاح مفاتيح. حياة جماعة حياة حيوات. الإنسان جماعة الأناسي. منزلة منازل. الناجح الناجحون. صعوبة صعوبات. القرار القرارات. وجمع روح أرواح. تعالوا نشوف مع بعض الكلمة وعكسها. يستسلم عكسها يقاوم أو يواجه. يقنط قلنا معناها ييأس عكسها يأمل. تواضع عكس تواضع تكبر. هانت عكسها عظمت. الإصرار عكسه التردد. صعوبة عكسها سهولة. تغيير عكس تغيير ثبات. شخص يتردد عكسها يصر. التحدي حد بيتحدى عكسها حد بيستسلم. حاجة حقيقية حقيقي طبعا عكسها خيالي. تعين يعني تساعده عكسها تخذله. رحمة عكسها قسوة. خسر عكسها ربح أو كسب. يقصر عكسها يتم أو يتقن عمله. مفيد عكس مفيد ضار. قبول عكسها رفض. أحسن عكسه أسوأ. الصائب عكسها الصحيح. الخاطئ معنى الصائب الصحيح عكسه الخاطئ. ينشغل عكسها يتفرغ. قديم عكس قديم حديث. النجاح عكسه الفشل أو الرسوب. يواجه عكسه يتهرب أو يستسلم. الوصول لهدف عكسها التعثر أو الانقطاع. يستهين عكسها يعظم أو يبالغ أو يهول أو يقدر. الابتكار عكس تقليد أو محاكاة. الإبداع برضو نفس الحكاية عكس تقليد أو محاكاة. قدما إلى الأمام عكسها إلى الخلف. منتجين عكسها مستهلكين. الناجح عكسه الفاشل. دائما عكسها أحيانا. وقدرة عكسها عجز. تعالوا نشوف مع بعض أهم الأسئلة في الدرس ده. أول سؤال معايا هنا بيقولي ما الذي يواجه الإنسان في مراحل حياته؟ الإنسان قريناه في بداية الدرس إن هو بيواجه صعوبات كثيرة. طب المفروض إن هو يتعامل معها إزاي؟ عليه ألا يستسلم لها. أو تاني سؤال كيف يتعامل الإنسان مع العقبات دي؟ عليه ألا يستسلم لها. تالت سؤال معايا ما هدف الإنسان كما فهمت من الدرس؟ أو سؤال بمعنى تاني كيف، وسؤال تكملته أسفة، وكيف يصل لهذا الهدف؟ ايه هدف أي إنسان في الحياة؟ طبعا النجاح. الإنسان بيوصل للهدف ازاي؟
عن طريق مجموعة عناصر تعين في مواجهة الحياة. ايه أهمية رابع سؤال معايا؟ ما أهمية الثقة بالله والثقة بالنفس للإنسان؟ هكتب تعريف الثقة بالله والثقة بالنفس. الثقة بالله بتجعل الإنسان لا يقنط قلنا أو لا يأس من رحمة الله. الثقة بالنفس لا يستهين الإنسان بنفسه أو بالناس، لأن الإنسان طبع على الخير. طيب هنا آه، سؤال رقم 5 هنا بيقولي لماذا كان التواضع من عناصر النجاح؟ يبقى أنا هتكلم عن عنصر التواضع. لأن من تواضع لله ارتفعت منزلته، ومن تكبر هانت صورته. في طبعا العيون خسر نفسه. سؤال 6 بيقولي ماذا يحدث لو أو إذا تواضع الإنسان لله؟ إيه اللي يحصل لو تكبر الإنسان؟ إذا تواضع الإنسان طبعا ارتفعت منزلته في النفوس، ولكن إذا تكبر الإنسان على غيره هانت صورته في العيون وخسر نفسه. آخر سؤال معايا في الفقرة الأولانية اللي هو عنصر المسؤولية. يعني إيه مسؤولية؟ قلنا يعني تحمل الأعباء. طب وضح. تقولي إن كل فرد من أفراد المجتمع عليه مسؤولية، وعليه أن ينهض بها ولا يقصر في أداء هذه المسؤولية. طب بعد كده عندي في الفقرة التانية هنتكلم عن الثلاث عناصر الأخرى في عناصر النجاح، اللي هو أول عنصر معايا أو رابع عنصر بمعنى أصح اللي هو عنصر المهارة. فأول سؤال بيقولي هنا المهارة من سمات الناجحين. يعني إيه كلمة سمات؟ يعني من صفات. وضح يعني اشرح. إن الناجحين ماهرون في أعمالهم، يكونون دائما على أتم استعداد لدخول أي تجربة ومواجهة أي صعوبة. طب ما أهمية الإبداع اللي هو العنصر الخامس؟ إن الإبداع بيجعل الإنسان يفكر في كل جديد وينشغل بكل مفيد. مواجهة هنا الصعوبات وتغيير كل قديم. محتاجين عنصر من عناصر النجاح وهو عنصر المهارة. رابع حاجة عندي ليه كان الإصرار من عناصر النجاح اللي هو العنصر السادس؟ لأن الناجح لا يتردد في اتخاذ القرار الصائب، ويمضي قدما في تنفيذه طبعا واثقا بقدرته ان هو يوصل للهدف ده. س5 هنا بيقولي لما لا تقف طموحات الناجح عند حد؟ لأنه يملك روح التحدي والمنافسة. س6 بيقولي اذكر العناصر الستة. لازم اذكرهم بالترتيب. قلنا أول عنصر الثقة بالله والثقة بالنفس، تاني عنصر التواضع، تالت عنصر المسؤولية، رابع عنصر المهارة، خامس عنصر الإبداع، وسادس عنصر معايا وهو الإصرار. سؤال رقم 7 هنا بيقولي ما المقصود بالنجاح في رأيك؟ واديني مثال على كده. النجاح في رأيي أن يصل الإنسان إلى ما يريده. يبقى معنى النجاح يعني إيه حد ناجح؟ إنه وصل للهدف اللي هو محدده لنفسه، ويحقق ما يهدف إليه، على أن يكون هذا الهدف له قيمة. طبعا لازم يكون هدف ذو قيمة مش أي هدف. طب اديني أمثلة. من أفضل أمثلة الناجحين طبعا العالم توماس أديسون، اللي هو وصل بعد تعب ومحاولات وجهد إلى اختراع المصباح الكهربائي. س8 هنا بيقولي كيف تحقق النجاح في دراستك؟ أنا كطالب أحقق النجاح في دراستي إزاي؟ طبعا بالجد، بالاجتهاد، بالمثابرة، بالصبر، بالعمل طبعا بعناصر النجاح. يبقى أنا كطالب مفروض إن أنا أجتهد وأعمل وأتفوق لأحصل على الهدف اللي أنت محدده لنفسك وإن أنت تتفوق. طب سؤال مفتوح في آخر سؤال رقم 9 بيقولي ماذا تعلمت من هذا الدرس؟ احنا تعلمنا ايه من درس مفتاح النجاح؟ اتعلمت ان النجاح طبعا هدف كل انسان. اتعلمت ان عناصر الستة اللي هي ممكن تساعدني على الوصول الى الهدف. قلت ان العناصر الستة دي لازم احفظهم بالترتيب، علشان هو ممكن يجي يسألني ايه هو العنصر التاني او التالت او العنصر الاول، فلازم احفظ العناصر دي بالترتيب واحفظ تعريف كل عنصر. الدرس ده مهم قوي، ان هو يا مجاش في الامتحان بيجي تعبير كتير. لو انت حافظ الدرس هتقدر اللي انت تكتب موضوع التعبير، لو انت مش حافظ الدرس مش هتقدر اللي انت تكتب موضوع التعبير. فهو درس حفظ لازم افهمه طبعا عشان اقدر
اللي انا احفظه ويكون سهل معايا. بكده نكون وصلنا لنهاية الدرس. يا ريت كلنا نفعل الجرس ونشترك في القناة علشان يوصل لنا كل جديد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.